السلام عليكم، مرحبا بكم toujours Electro H بليده. La carte Condor، جاتنا la carte Condor inverter، فيها la carte l'extérieur مع compresseur inverter plus ventilo inverter، OK. وهذه la carte تاع l'intérieur. Bon، عندنا la carte برا فيها trois capteurs، هاوليك زوج، واحد. اليوم نوريكم le rôle تاع ال capteur هذا كي يبرد ويسخن، شو le rôle تاعو، OK. صح، عندنا l'afficheur وعندنا les capteurs تاع الداخل، هاوليك هذول les capteurs تاع الداخل راهم باينين، صح، OK. L'afficheur وال ventilo inverter، يعني ventilo تاع 5 fiches، pardon، fiche تاع 5 wire، OK. بسم الله. ال client ما جابش télécommande، راح نشعلها بال bouton. بسم الله. هاك شعلت في 24 degrés. Donc واش لازم ندير؟ بال briquet نسخنها شوية باش العملية تكون شوية rapide. بسم الله. هايلا وشعل، ضرب لي هذا، حطا tension هذه la carte 220، عقل compresseur هناك. هاي قلعت ال ventilo تاع l'intérieur وقلع ال compresseur هذا، OK. هذا client انا جبنا la carte هذه فيها problème، الحمد لله لقيناها له، هاي تمشي ما شاء الله، parce que attention كلاطات له دي la carte. هذه la carte تاعنا نسيو بها هي ال compresseur plus ventilo inverter. شوفوا هذا ال capteur تاع l'extérieur شو هو le rôle تاعو، شوفوا شوفوا في la vitesse تاع ال ventilo. شوف، remarquez la vitesse تاع ال ventilo كيفاش هبطت. علاش قلت لكم يعني l'extérieur ما عندهاش علاقة ب l'intérieur. هاي ها شوف، tellement بردتها مليح حتى ال ventilo حبست. هاي نزيدو deuxième capteur، ها شوف ال ventilo يدير maximum. هاي deuxième capteur، هذا واحد وهذا ال deuxième، OK. صبر شوية. بدا يهبط في la vitesse كي compresseur حتى تاع l'intérieur. هاي شوف تاع l'intérieur كي نزيدو نحطوها نبردوها شوية. هاي هكا شوف ال ventilo كيفاش هبطت في la vitesse تاعها. اسمع الموتور كيفاش هبط في ال rythme تاعو، اسمع هبط كاع واش كاين. ها نزيد الموتور يتبع ال ventilo تاع l'intérieur. وال ventilo يتبع la SAT تاع l'extérieur، OK l'équipe. هذا هو le rôle تاع les capteurs. الحمد لله هذه نجحت. الموتور تاع l'intérieur هاو يدور و la carte تمشي ما شاء الله. Alors شوف عندنا عملية اخرى، دوكا حنطفي. شوف هكذا دوك يطفى ال compresseur وطفى، c'est bon. Mais ال ventilo remarquez حاجة، هذه معلومة بالكم منها، يعني يكمل دوك يحبس et après يعاود يقلب ال rotation تاعو. علاش؟ دوك نكملو نفهمكم علاش. Très bien، دوكا ال ventilo حبس، شوف واش عنده l'option يحديرها من بعد ما يحبس، شو l'option يحديرها. شوف او قرب ال rotation او ضلل هيك، راح يدي. راح يدي يا ربي واحد دقيقه. هذه l'opération يسموها self cleaning، يعني الهواء كي يكون داخل هكذا بعد واش يدير؟ يعاود ي dégager كامل الهواء وينحي هذاك يعني الشهده تاع l'extérieur وشده غبار تعاود dégager. يقعد هكا واحد دقيقة ولا ما تلحقش، ومن بعد ي couper carrément. شوف les cas في الحيط الهواء كيفاش يضرب البراليك. OK، شوف البرد les cas او يطبع dégager البراد. يعني نعطيكم معلومة ان شاء الله دقيقة باش الناس تعرفوا واش تعمل. و la carte هذه معروفة هاي لكم، بسم الله، هاي لك la carte هذه تاع كوندور 2000 BTU، هاي la carte تاع l'intérieur تاعو، هاي la fiche تاع 5، هاي fiche تاع 5، ها moteur brushless، هاي حبسة ال ventilo الحمد لله، وها هي plaque signalité تاع ال brushless مكتوبة DC، هالك brushless DC motor، هاي brushless DC motor. Anyway، مرحبا بكم toujours Electro HB. السلام عليكم.